الزول في اللون مدوكال اندي ثلام ماني ثلام مساكم بالخير. مرحبا يسون دي التلفزيون غناوي السربعة ست مزيغ. مرحبا يسون دي ثفاث نوسيرم اسكواس ذمقاس نسرام لهنا ذا الخير يثمر النغ كل وثيغاوسيونا قلنا نتمل دي سنت ثيك ليايا الدور ثياني لانو ثلاي فتو ثلاي ثنت مزيغ لس نت مزيغ ثمازيغ ثايا قلنا داسيرم ذا مقران ني جزائريين طراجان من المية ديالي الطيش باش عندنا في إيمان نغ سوا النغ عندنا في منغ ذي لمن النغ عندنا في منغ أنرو إسكيلن ونكتب ونسلي ثمورث النغ ست موسني ثغوسة ثمزوارو ثموسني انت ثق السيلين يوذان ماريكاني الذي لم وغنغار سيوذان ست موسني أقل ثسا يتراجع ذي رزو غير مارس يسي السي غير 2020 لن ترى حالات غير مارس وقلاني سعي صور ضايا الطاسة ديالي نكونين خسرنا لي 6 موسني فدمت انت غاوسي وينايا مدوكال نشنا سني جهود دي مدوكال النار دي موسناوان دي جيلس دي ثمازيغ دي دلسانت السنن النزهه نعمل في اللسن باش غنشجعن وغنتسفسين وغنتسنعثن وغنتسكفلن ثلاث ثمامك انقل غروس المذن تمازيغ نبذو سماسا بلاك شريفه مرحبا يسم مدام الزول وذ كيكي غادي توالين سماثا ما تهليل الحمد لله لله ان شاء الله مره في لنا مره افتموش مره نسنوجود ثاني ماس الدكتور سلطان صبري مرحبا سيك يا سي سلطان صبري. مرحبا محمد ومرحبا سمسا وسكواس امكاس اسكواس امكاس امكاد النايم دوكال إلس نتمازيغ ثقلاث يحبوا مازال دي ليطا امبريونير يعني سي سكيلان الخدمات ذي الزداوين ذي غربازن ذي ثغاوسيوين عطاس عرمنت ذا نزقوم ذا مقران رفدنت جزائريين كل رفدنت ثم في موران افريقا وقافا نسرام نعمل نخس نبغى يعني ذا شهال ذا مقران انقاد يعني نخا من خدمن في الدمثني لسنت مازيغ لاشسيا يعني اسقامو اني جين تمازيغ انت كاع قلنا في اللاس يسوف غدا نقاد نتغاوسيوين تلفزيون كنت القناه السربعه تمازيغ تيق قلنا في اللاس اسلماذن يعني نيقا ومازال ترجان غنقاد نتغاوسيوين في الدم ثايا هذا اسقامو اني جان تمازيغ في السليد وسان وسلمذ هذه السلمذ يسلمذن هذه السنعة يسلمذن ما مك هذا الصيوضن ثمازيغ ثم مك اذرون ثمازيغ ثم مك هاد السيلين اسكيلن ماس عبد الرحمن شباح يلا يظفريهن ذي غيوان تنزير الدار 4 موسان اللاندين إض وسخدمن اظفر في الروبورتاج امزوارو نورزا من شغال الخدمه اذا عبد الرحمن شباح. بدر بعث هاني جيت انتو ثلاثة تمازيغ في قايم وسان وكوني سلمان انتو ثلاثة غير وسامرن تمورث ماني جبدن دوال في بريدن يتاوين غروسيون تموسني قداش ملي الحوالي حلان التغاوسيون هذي قمنا السقدر انتو ثلاثة اصل خصوص غير لوراس الا نور عاد ورثو قورسيس مليح غير زداد وقت الجان يلزم وقال غير وكروس نيتبدان ذكوذ ميس الماذا دونك على حساب لو تيغ سميت توسام خاطر الزريع اسقاموني كنتي موزغايه كاد وسناكيا 3 وسان نوسيلا يسلمذن انتمازيغ تيداغ ديوسان سيباتنا البواقي خنشلات وسناكيا نكون نوسيلا محسوبه تيدناوي غاف امش ثاغو امش مكشا امشي قارن الشاويث مكشا اذغرن يهالن يتسوجد نغلاف نتصرف كاع ثاغ الناوث كاين اسلم من تمازيغ نسدير زيارة باش نحضر وسان وسيلة نوهيلا نسلم من تمازيغ قورس
نوس داي اكد لي زونسينيون كلوسيت باش ما يلاش موان السفايت ما يلاش موان ناوي الفايت واتنوشدون باش انوش ما يلاش وسوريف غير بزاف. مازال صح وقورن مازال نخدم لي فورماسيون توج في تزيقر ثلاثة موسان هنا يديني سلماد نتمازيغ وغير يشاويين دي التعاد في الجال تما وين تموسنياس نيتوا وشاين من يلا وسام زوارو الفرسي وزرايم متى يقن غروسيلين تو ثلاثة ام زماما ذي بريدني ميسا اسكاز سفادني قداشا ذك الماذ نسى امان اللي تيجي وجوله غتشوف ما حنا شويه ستيل دابا تصداس دونك تو سكي كونسيرن لا سانتاكس هذه قيمة سلمة التمازيغ ذي همورث هذه قيمة وذي قيش سولف ذا مقران ذا الشيء قلنا لا نسارم ذيس وصل خصوص ذي الظهر ثمور 8000 باللي إماراين اللي غيمدبرني غير بازن اللي كولاث وتمدانش الهم تام قرانت وتمدانش هكذا الهم تالي تام مزيانت يوسلم ذا التمازيغ جوز دايي غير ثملي ثايين ملقا يسلم هذان مصوابان تمازيغ باش انوش ان غران با انوش ان غران با بزاف تمازيغ و سيرتو لي ستاجيري لا ماتينيي نزرا تصنف سوين حلان في تمازيغ في البروغرام في تمازيغ ميم نثلا في المانيال سكولير. Il est très important, c'est vrai que المساهمة c'est-à-dire دي لغة انت تغوص الا تقوم تسقدروا ثلاثة تمازيغ وسوسير مضم قران سعداني سلمان وسان حلان تشورن تموسني هذ الحوايج يسيلين هو ثلاثة والتيليم تثلاين هياض وغني جناني قفوس ذك فوس وفي يشتم موال انت تقدر تمازيغ ذي ثمور ثنا على خاطر تقيم ديما غرس يزورا نورير تشير هذا القدر وتتجانا التاضو سكينة دادي غالنا سكيبيغ كاودي فتم نشاويين شو كانوا نتشم ولما نزرع ذاك امك ثوالام وامك تزريم من دوكان ناقلان ثوالام هندي الخدمة هنا السائدنا مدام شريفة بلاك نعاود نسمر باسم وسلي غيماس بوربا يقار اسيلا نواهلا نسلمذ نتمازيغ ذا شو واقي سمعتنا غدا شو واقي قبل ما ديني غدا شو ثواكي اول تفضيل دقيسه في تمازيغ ثنيض يحبون كون ينقرا يتمورود بغي غادي نحكي قبل ما نوضر ثنا انت كي وسيله غي نخدم 28 29 30 دي دو جنبر وسنه كي قاعدان يا كان زعما غادي ذاك اسقاموني قلتي موزغا سي محسوسي الخدمه نستي مزوره يا كل اي خدم داسك شم تمازيغ غير سغرفز الجزائريه يلاد سيوث نتانا توسيله غاكنيا دي 95 كنيا نتانا توسيله ايدي سوفغن يسلمادن مزوره نتمازيغ سكيميرن في الحوض دمي داكيه اطس نتمليلي اذن تنهكي لي كولوك لي سيمبوزيوم في زراوين وسنت زراوين لي جورني ديتود نتهكي داغن تيكا داكيه لي فورماسيون محسوب التكوين نقارن ثنان توسيلا غي سنسما تمازيغ المند نيس الماد نتمازيغ هي كان قلان سمراسن صغاراين تمازيغ سور لو تيران يا لذا سكواس نوادي صح محسوب نواد صح النوفا اسكواساكي نغدي دو جنبراكي ماشي سكوي خاطر نخدم يا كان ثنان النظام دي سوفيرت نغد دي دو جنبراكي صحد احريش كريس المتمازيغ تيقلان ذي ثمنات نواوراس هذا دراغ ثباتن خنشلاد البواقي ثني ضيد ذا شوث ثغوريا كين يهال تمازيغ ذي المعناس امش نسيوض يسلمادنا كيقلان ذي ثمنات كي نواوراس يوكن تقدشنا كني واث الحال لو بروغرام اهيل ونصيف لو بروغرام اوفيسيال نتمسلاي تمازيغ يوك امشارس قدشن او فوسا غورفيز ناغ لو مانويل سكولير ناغ الكتاب المدرسي اي غار اذن كان خاطر اسكوساكي ذوك سكوسادان دي ثمنطاهيا نواوراس نيغد دي سلماد نتمازيغ ديما ينوثن يديك شمن ديما ينوثن
داغني تم زواروث خاطر لان ويقاد يصغارين ثمازيغ لان لي كونفيرتي يعني لان سلمادن ثاني وين نظن لي ماتيغ نظن وغالند ويدنيس عند سنن دي لا بيداغوجي سنن مكياس الحون ثنا غريث نغلا كلاسنا ويقاد اكيد لي ليسونسيي دو لونغ كولتور امازيغ يعني نفغاس النفك المعاونه لان سوايا سرا قابلن تينغريين نسن يقداش نخطر دي وراسي سلمادن نقارناسن يقداش نسن يوكل دي السنين نمشي انا قبل سوا نشتكي المند بويا انويد بويا لي زانسبكتور نتمازيغ يما صواظن نتمازيغ يديو ثانيه كان يون سيف قايث 4 نيطون سي 8 تيزي وزو دقمي ثورا من بعد نيثنا تكشمن دكوين انا لي ميثود دونسينيومون ناغ ثرايين نوسلم هذا نتمازيغ ياك داغن امشي دنيا يا كان زوار دكس اما امشي راس قدشن اهيل ونصيف يقلن المنداد نتمسليت ثمازيغ كاسو مثلا دايك يعطيك الصحة مسا شريفة فوسف سيايا سوسن عثن تتلك مراد يولي غير سلطان يج سي ونقار شي قديم اني غي قبورن سي لي زونسيان تمازيغ سلطان السا زيك ذا سيرم وساش كتقلد سليمانويال الخدمة تام قرنت متى هذيني سلطان في الدم تنتغاو سوايا قلان يضران وحضرت شكلي زير الدو زريد متى كاين غير محمد السيرم مازال وذي الحق غير ماني نخسر نلحق انا في باللي سلم التمازيغ ذي الجزائر يقول سي اولون ماشي نورمالمون لا كادونس ينين قلنا ذي ليس وصل خصوص سيامي هو له مازيغ اون لونغ ناسيونال الا غيرنا شال فرحث باش غير سيرم باش تولى اون فري لونغ ناسيونال شي قلنا نزرت انا في باللي لو اش سي ا تقلن يتحارب باش التلمذ التمازيغ لا بروف سي با لو اش سي ا سي با ان سونتر دو ريشيرش اللي الحاج تاعنا اي مالغري سا الشيء قلنا يخدم يطبع الكتابات يتبع لي بروف التمازيغ يتبع يتيقسن الحوايج تكنيك بيداغوجيك باش هذا يعاون ثاني سي devant quoi devant l'absence de ceux qui sont censés à suivre ce programme. La deuxième des choses, الشيء قلنا نزريت في زيرالدا لان وين الجماعات نظهر في تمورث تسمى ممكن قارص تعرف الشيوخ لي بروفيسور نظهر في تمورث مي لو كان النظر في الظهر في تمورث الولايات نظهر في تمورث باسكو الحاجه قلنا التقييم كاين ذهبات مثل قرانه تمازيغ بار كونتر المكانيض ما يوليش ذي وتساوالنش مالغري سي دي زامازيغ سي طومبوكتو غير كالا سي دي زامازيغ كاين ذي وتساوالنش تمازيغ دونك اكوا بون اسلمذ الناس سي فو باسكو اون اي دي الجيريان اون اي دي زامازيغ اي مالغري سا توت لي لونغ qu'on apprend, qu'on a appris et qu'on apprend et qu'on va apprendre, c'est pas nos langues maternelles. Malgré que c'est une langue maternelle. سمحة يا ميراث ويد إيلس اليماث لا لونغ ماتيرنال مسا شريفة أشواغ نتينيد في السن يماث هاكي كل الولد نسن كان إلسنا ومن بعد كان غدر ربي لا غنلمد فرنسيس تاع عرب تاع انجليزي تاع الالمون لان كتوثلين 7 يلساون اشوا الثاني ذا مسا شريفه في لسن يماث انا كيس تقارن كانوا لي سبيسياليست دير لنا فيما نولد سيلس ومن بعد ان المذ اسكو يلها اشو يلها نشي تبان ديالها بيسك دي التخزين دي ستوراج نتشالو لغد التشاويث ميرات توثلا طاسن اللغات تكودي غوالا غير تشاويث وهنا في غوجدن متى التينيد بصح ثمسليت يمات ساعة زال مقارن مليح أم اللوفان ما يتذكر أي فكيس صغري يماس ثمسليت يمات تمسليت تم زواروث يدي تسن صمزغن اللوفان كما رايلي غري يماس نتضيت كي قدرنا قمي قدرنا بوعكتي تسيف كيا لا نتضيت خير يرنا تساوي د لا سيكوريتي ولا دي لا بسيكولوجينا اكرود ما يلي غور يماس يتحس يمانيس دي الامان
هكا تساوي د الامان دونك بسيكولوجيكمون تساوي داين الهان وقروذ هكا بسيكولوجيكمون داغن التوازن النفسي محسوب تساوي ياز دان اكيليبر بسيكولوجيك يرنا يسا باسكو بوسيد ان سيستيم دو سونس ديجا يا كان يلا دكولاغيس لي كوديني تنير يلا دكولاغيس نكوني نغس او فان اتنهضر دي دكوخام دي لونفيرونمون فاميليال دي ثورنات او فان ما نكشم غير لاكل اتنف تيني تم زواروث اي غار باش يتيلي ميم تكسط ماشي سقارن ثكريض لا سي اون فيولونس لا روبتور اللي ذا زومي ديسكن هم دياس سيون ان موند ديا فاسينامش ولا ذا ولا نتاها هذه حلف ويمانيس شغل يغال ذي الطرف ذا ما حياف هم صافيني المدغياك كخام ويسارازال وحدث هذه خدمه كشوطي مانيس هذه وغادر دفير نكوني ثورا السكير ثورا اكد مسلغ اكد هضره في لي زافونتاج دو توت فاسون لا لونغ ماتيرنال حاشيني هاني تساوي والزميره ياك تساوي ندير هكا ثورا نكوني امذيه ادفكر دي غرفاز الجزائري ثمسليتي ما تبدو غرفاز ويس 4 قسويره مزوارو معناتها للسنه الرابعه الابتدائي من بعد ثمسليت يلا كان اترونجير تاجنطات ثمسليت تارومي تيس 3 الوغ كي لقاتي لي تساتي تمسليت تمزواروث هكا لونغ ناسيونال تعرف داغ لونغ ناسيونال اوفيسيال هذه لي دي سناف تيمزوره نكوني نهضر في تمازيغ يلا قاتي لي تمسليت تمزواروث وكي هضرت في زقلي في لابور بسيكولوجيك سوسيولوجيكمون بارلون سي محسوب يزرا ثمنتي غني غير قلتي لي يزرا ذا شوث وين يزرا ذا شوث يزرا عن سيديكا يزرا ذا شوث السا يزرا سنه يثدو سنه يروح ازكا يرنا يتسينيا لي كود سوسيو كولتورال تمتي هذه يلحو امش ثلاث متينس ثلاثه كيما هاد نقر ونا با دو روبير اقلاغك ولا تيمتينك صافي وتزريض راه امشي تلا قمي ونزر راه ذا شو انت مسلاي ثانوي ذا شو كنساين محسوب العاده ثرا نخدم امشي محسوب الكومبورتمون لا كوتيديان هذا دي ناس فرانسيس لي شامبولي فنشتا ونزر سمحيه كلمه باسكو الا داغنا نابور الوغ لا سويلا مقر مليح بيداغوجيكمون بارلون زريض ما تصاد ان كود ديجا ان سيستيم دو يسعى ان سيستيم دو سونس كودير كلها يسهل تمسلاي تايما تماس تحفظ تمزواروث يسهل يوكل تحفظ لي لونغ ايضا سي ديمونطري سمحيه هتكمل غواله كما زردومي دوبي 2001 l'UNESCO elle a consacré le 21 février 21 دي فورار سلفتيه لونغ جورني انترناسيونال داس اكراغلان انت مسلاي تايما خاطر ولادني ثني ثوره الران دياكل بنسن خاطر ثوره وقورن ماشي حاشا ثمورث النار دي كماضال سي يونيفرسال تثلاين تيماثين مره وغنتي خاطر يا بوكو دو كولونيزاسيون دون الموند اونتي هكا بوكو دو شوز محسوب توجور لو بلو فور نسيف كن ثمسلي في خصغا مديني غاسا زيك قارن جارف يسد يور ثيكلين تسكور فعرقص ثيكلين عرقص ثيكلين il faut pas دنيضو دي غاوسايا نكوني نسعى إيلس مكثني ذشم إيلس ثيمات وثنختيرارا نوفايمن أما شني نوفايمن يخلقان غربي يجو فايمن سيتو ثلاي شعويث يجا قبايليث يجا مزابيث يجا فرنسيس يجا انجليزيث ان قيمه ما اديوسين تبارك الله ماشي ننغى مزوارو ونبنى في ويسن إلا لوفرتور إلا معليش إلا تيسين ضد لسان النظام خاطر أقد تفهم خاطر ميم لونيسكو زران خاطر هضرنت في لا لونغ ماتيرنيل وماني داغني زانسيست في البيلانغويزم مولتي لانغويزم واشو باش تيلي لا بي يا يقذوذن ماك فهمه تفهم ضيه سنغي دلسي قبل دلسيو قبل اخك قبل ضيه تاكيد تساوين لا بي يا يقذوذن تفهم ضيه يلزم يلساون اقلان ماشي دير ببني غادي منوغان نهني يثماثن هكا يرنا اون بليس دو لا بي اون بليس دو لا بي سلا ثامو سنين نظن خاطر كيني سنغي دلسي وما يسيني دلسيس إذا نسيو أستفكر الحاجة تاجدات نتسادغني اون سونغيشي
نوغال دي ماركانتيين ذاك ذا لسان دي ثموسني وين دي كل محسوب حاجه تنقطع غوسات لا دي ما دوني السلطان سلايد مساف لا ريشاس يعني ثغوساتها مركانتيث نكونين نتشني ذي مركانتيين نتو ثلايه مازيغ ها عرب ها فرنسيس ها انجليزيت اسبانيوليت ها طاليانيت نسدي الباسا ميديتيرانيان سني لافريك جا لوروب جا لاسي جا الامريكان يعني جزائريين نزريه من يروح وذا فني من سن نهني قلنا لي مونتان لي شان ذي ثموره كل نهني قدام النشرات نهني لي كونيسور ذي ضبيبن لي بيزنس مان غوسات حلا نزها لا ريشاسيه لا ديفرسيتي المزيغ ثمانية الذيس La diversité, c'est une richesse. Mais التقييم المزيغ c'est une langue maternelle. يمكن نلقار وهذا تيلي une langue maternelle parce que même à l'offan هذا اللي قاعد يسني يماس يسال يماس donc il a un rythme, il a une langue, il comprend غير un son qu'il entend. غير هذا يفغ اللي غادي يرق هذا يروح ذوك خام يسال وثلاثه هذا يروح اللي يكون on dirait un Algérien qui vit en Chine. C'est une autre langue, c'est un autre monde pour lui. Mais الحاجة حكوا إذن المسا النظر باللي l'Algérien, c'est dans le monde entier, النظر باللي l'Algérien il est prêt, il s'adapte dans les langues. Pourquoi ça? Pourquoi? Bon, vu la richesse de son langage, parce que si on découpe l'algérien, la langue, c'est on compare le dialecte algérien. Si on النف باللي ذيس لاباس نتمازيغ وذيس قلي نتفرنسيسيت وذيس قلي كالكو تما سي رومان سي انسي دو سويت دونك ثايه مداس une technique, une facilité de prononciation de toutes les langues. تما اثنا فهذه يروح هذه يساول ستروسيث اللي غادي يساول الالمان هذه يتمنس نورمال باسكو ديجا غرس لو ليكسيكيني غرس لارتيكولاسيون وثاي باش نكمل هذه مزيغ وثاي غير غنشنين الناف باللي ايلوفان غير اون فوا هذ ولا الولاد سي ماشي هذه اون دوبل بيرسوناليتي مي الي خلخل مكشا نتش لا بروف الناف باللي ليدوكاسيون نغ ليستوار نغ غمزروين نغ نسقرا باللي ونسقراش في لا بيريود لاباس والسنين شاشناق اوني 3000 ans بريسك 3000 ans سكامي بدا تكونتان ليستوار والسنين شاشناق باسكو نوتر هيستوار على ليكول الامير عبد القادر ورواح عاد إمزداغ تبان سند لي زامازيغ لا بروف قاريناس البربر سي دي باربار malgré que c'est les Algériens, c'est nous les Amazirs. Et on existait avant tout le monde, avant les c'est nous. Nella. Dans ce cas, l'histoire l'école نتاف عاون باش لا ريبتير une rupture, c'est des freins, c'est des bâtons dans les roues, c'est des freins. يعطيك الصحة ماس السلطان يميرا غير نغيس الماذن نسقسها عندي زيرالدا في تنفوس يعني فون زيوم نوسلم ذن تمازيغ ماس عبد الرحمن شباح يحوش انا غادي مسقسيين هذا فرث اذا غادي يرى ماس عبد الرحمن شباح انا يعني فور يعني تويدي غاوسي وين تيثرارين لاباس لا نشني بوسك نشني ونيش لانفورماسيون زيك ونيش التكوين ايميران تا في غاوسي وين غير قلنا نغرسن لانفورماسيون فور تاوي غاوسي وين تجديدين بيان سير وسد لي باش انا نزر ممكن كعادي جدينا نريدي ثرارن لي سلمان ثرارن وزد ممكن غنبدو ني غنوير غوساني ديوسين غوسا ديوسين ونسيليه مازال ان شاء الله ما يخسر بيدي باث شني سوغاسين خص اسم مذناي ثرارن اقبور نتمازيخت نخص اد نسوا إذليس نثوري نثما نتشاويت وقاين يعني نثم سليت نتشاويت نخصنا نرفد في ثلاثنا ونسوا في اللاس في زراوين يقدن باش اتنسيلي غروساون واتسنن يوذان وسيغ داي ذي هي راه يسعفنينو سيتادر تغوص تمقر هيت ويسقر لاش السارة مغطرية سلي ريزيلتا بوزيتيف بصح نشني ذني كندي ثمورتنا نسعى نقضي لي بروبليم
دي سيتادير دوك الموذ سيتادير نتمازيغ إلسايا هذه قيم نتا لوريجين على خاطر يلقى أكثر من 3000 نسكواسن وثور عاد السواليس مالغري واللي لا يغربازل لا يسلمذ وذي قيم دائما تقيم همازيغ نتاث نصح ونتاث قلنا نهكور ذي لا دياننا نقص التيليستين لونغ اوفيسيال دي لا كونستيتيسيون وغنرزمن ان ديبارتمون دي لي زوريس ثاني ذا زربي ويسلم هذا قلان اودفورمينش قال لنا الصغر يعني يجي كل حد ما ديك الصغر هذا لا ماتير يديني كلمه عندنا الصغر انت مازيخت يلزم سنين وما لقيتش الريسيكلاج قبل ما هذا روح نغري غرباز. إذا نسلي سلم هذا هني هنا نورار نتمازيغ هني قلنا نقابلا هني قلنا نتثنتين فوسين هني قلنا نتقابلا عن الماذ تقابلا إيماولان تقابلا ثيواشولين تقابلا لي مانيوال سكولار يعني انقاذ نتغوسوين في اللسن ذا الضغط ذا مقران بصح ديما نقول لا غرتو ثلاث ذا مسلاك ثيمات يعني لا لونغ ماتيرنال شاو نداو شغال اكزومبل برك يعني لا ولت مازيك ذا يهلو لدي دي تزير السن غيرها عربت يكتب المكتوب بالنسها روح هرشل دي لورا السقراي الفرنسي بصح هذا شو قزران السقراي الفرنسي مزيان يلسن تشاويث السلم ذن تشاويث قداش نسلم ذن الاستاذ تغال انت تلمذ شاويث وتسلم هذا الفرنسي هذا شو التاني ذا مادام دون زين سيتياسيون كريتيك هاد نكمل اول النار جوستومون في لا لونغ ماتيرنيل كي امي خاطر ميدو دراغز قال لي اليونسكو باسكو نيثني تساكن تيزراوين خدمن تيزراوين ناخ دي زيتود سي دي زيكسبير قالنا سن لي زيكسبير دو اليونسكو توالين دون الموند اونتيي لامريك لاتين لا غراند بريطاني ولا دي لا بابوازي خدمن des expériences depuis des dizaines d'années هكاكي خدمن des expériences pour justement les latino-américains اللي خاطر اللونغ اللي كان دونك les hispaniques par exemple زعما هو يهضر البرتغي ويهضر الاسبانيول هذا الناس لا لونغ ماتيرنيل دخل دي لي زيل لا بابوازيا كي سي اون ايل اوسي هذا الناس لا لونغ ماتيرنيل نسن اون غراند بريطانيا لي زاندونيا اي با ثبانتن خريس كواسن ثبعنتن وفان بلي ويذ يمي خدمن الناس قارن لا لونغ ماتيرنيل ماس نسعداين دي زيكزامان ناسيونو افيك لي زوتر كي نون با في la langue maternelle تسافن يا لي ريزولتا كيف يا وي قادنيا يخدمن يا كان la langue maternelle ils réussissent mieux et ils vont plus loin pourquoi تولد نوغا لما ما دياس وقرو ذا لاكول La langue, c'est une vision du monde, c'est une philosophie, c'est une pensée. أتصل الحوايج زعما تتمسلايض إذا بزرو يديد لس c'est un savoir-être, un savoir-faire. أتصل الحوايج يدي تساوي ما يسد أدني مذيا يفدس لا لونغ ماتيرنال لا أدن دم أمذيا ياكو نكوني ماشي ياكا بصح أثيد نفكا كنا أفهم المدن أمشي دي تساوي الفايدة يسد افيك ان باجاج أدي يكشم عرف نغريث يزمن هذا يهضر ماشي كيف ما تروح لونغ اترونجير والسين دار تراجعت كان شي خشاريك ديالك شويه ومشات المضض اي اونكور نتا يسن وان الماذ ما يليوفا ايمانيس يسن يهضر يفكت مسنينس ديجا يا اون ريلاسيون يارس يكذ الشيخينس وسلمادينس يا اون ريلاسيون دو كونفيونس كي سانستال خاطر الشيخيس يفكيس لوكازيون ثاغونيت وكنا دي يهضر باسكو يسن يا كان يوسد افيك ان باجاج وكي مثلي لا كونفيونس قلنا الماذ يخدم اكثر الى الحافز C'est une motivation. Donc déjà ما تصاد ليليف يحمل الشيخيس خاطر يفكي يستقولي تسدي هضر يحمل الشيخيس خاطر يديس تفلس كونفيونس يحمل الشيخيس خاطر يسلل ديس غراس ا تو سا يفكي ان انفيرونمون ثونط ديو في مانيس الا الحافزني الا شاف يجن الحراره الحماس اكنا ذي غر وادي يفكا شي قسن خاطر يسن هسه هو غالد البسيكولوج هذا يعطيك الصحه اميره تولي غير لا نروح غير سلطان سلي غايك دو فوا قال 3000 يسقواسن شاكيني باللي ذي الدوني ثايا لان اكثر من 3000 نيلساون اكثر من 3000 لغه كلاس اليونسكو تعد ثمتان نيلساون يعني كلاس تمتان 20 30 نيلساون
يعني الساي مانيش عارفو سي با ان سبيسياليست مي الساي غير لون 3000 واقيلا هذه تقيم كان لونجلي ربا هذه سطر صح متى ديني دا شويه تيني ثاي تتمهل كاني بريسك 3000 سي شاش ناقه لا 3000 لونغ او ثلاث معليش بلوس دو 6000 لونغ بلوس دو 6000 لونغ مي نشنين باسكو نتوثلاين نساوال في تمازيغ اسلم ذن تمازيغ ان ولا غير وسلم ذن تمازيغ باش نظر باللي ذيك غربازن الناغ انا في باللي قارن اغربازايا ذيس وني وذيش مدينتايا ذي سي مازيغ نثي اوني توس دي امازيغ لا لونغ امازيغ سي اون لونغ ناسيونال انا في باللي شنين السلامه تيلي اوفيسيال معليش لو طون سمحيد لي زوتر لونغ ابار لاراب سي با دي لونغ ناسيونال بار كونتر نحن نسقران فرانسيس سقران لونغلي سقران لي زوتر لونغ مي اعراب بليتو امازيغ مالغري ستي لونغ ناسيونال وتسقراش ثالثا مزكارون لا دوزيام دي شوز ان لي ريسبونسابل les responsables des établissements, et je m'excuse quand je dis les responsables des établissements, ce n'est pas tout le monde. Il y a eu un cas à Tipaza, dans une commune de Tipaza. Il y a une professeure d'anglais qui s'est portée volontaire, elle scribe l'anglais, et en même temps elle donne des cours bénévoles. Les parents d'élèves étaient très contents. Les jeunes, les étudiants, les élèves et tout. Après une année, le directeur d'établissement lui a dit, écoutez, c'est une ville qui ne parle pas le Tmazigh, donc elle ne peut pas lui dire, non, je vais continuer, elle est bénévole. La deuxième des choses, à part Tizi Ouzou Bjaya, les départements amazigh des universités, ou lèche, نسلا وسيرم خصنا ديالين دوتر ديبارتمون مثلا ديال اوراس ديبارتمون سمحيد غير المزاد دي لا كابيتال والحمد لله l'Algérie presque chaque ville on a une université ou un centre universitaire بصح يجي هذه سي ورقله باش هذه تمازيغ هذه دي بلاصه غير تيزي وزوني غير بجايه دونك تسحب سي نتسمى تسكر هذه الشيء ثاني الحاج تيتش لي ميديا les médias. Et la preuve, on est TV4. عقلان غذايي. ولاش des spécialistes en tmazigh. Ils ne font pas appel aux spécialistes en tmazigh. يموسناو تمازيغ على الأقل. هذا رجلان أو كتي معشرنا هذا رجلان هذه أسيك أكي يكذب ماس السيد زردومي محمد. كذب ماس زردومي محمد. تسمى لو ميتي نحس باللي او ميم طون تسلماذن ماشي الاولاد اللي غربازن هذا تسلماذن يمزداغ يمقرانا الواشون الكل هذا اللي غير الحاج تيجت تسمى كل شيء ثقرا لي تراديكتور لا سوفرونس كي في لي فياي لي فيو نغ بون يميرا ميم لي جون سنقليها فرنسيس تاع عرب يا سو دي نيذرارن مازال تسوفرانك ذي ميرا ذي خامن الشرع غير يضبيبا ذي غير باش وتنجم باش هذا المسلايين باش انا فان تراديكتور اوفيسيال ولاش بون هذه عايض نامبورت كي سيني ارواح اكسبليكي متى يقارن متى يقار سي با اوفيسيال دونك même il peut perdre ses droits parce que le traducteur وثي فهمش اللي خص نتابع دي خصها في ديفيا مهم c'est un handicap c'est un handicap donc dans ce cas النظر باللي l'état bon la décision الناس عبد العزيز بوتفليقه باش تيلي اون لونغ ناسيونال نفرحيس بصح يا قلان بدل الفلاس وذيقينش ان با باش اتعاونن وذيقينش لاكاديمي ولاش ذي سان ديبارتمون شارجي سبيسيالمون تمازيغ تسمى التافت دي ديبارتمون او نيفو دو مينيستير دونسينيومون عندنا في لي ديبارتمون الفرنسيس لونجلي يانسي دو سويت من تمازيغ ولاش تجيني تامين مالغري وقارن باللي غير إمزداغ وذ خصنش تمازيغ إمزداغ خصن تمازيغ إمزداغ tous les Algériens c'est des Amazighs et tous les Algériens veulent apprendre leur langue parce que ça circule dans l'ADN madame ça circule dans l'ADN سمحي يا سلطاني ميلا دولي مدام اش تخدم مكنوي باش تسليم تمازيغ
نكوني ثورة اسقاموني تيموزغا تاكيد الانستيتيوسيون يدي توسف دذن اكا يلمد تمازيغت لي ميسيون ينس ذا شي دنا سي لانترودي ذا سكشن من تمازيغت صغار فاز الجزائريه يك ذا غنيا ثيريريث نوازل يك ذو سيجمين تمازيغت معناها رد الاعتبار للامازيغيه ورفعها يعني تطويرها اسيلين سكا اسيجمين اسيلينس نكوني سقمي قلا وسقاموني تيموزغا نخدم ثيمليليين سيونتيفيك ثو سنانين نخدم ماديني ثيمليليين خاطر سا ديبون لي سيمبوزيون خاطر ماديني ان كولوك الدويري مسنون معني سي اوفير من الدنيا كزمرنا نروحنا نزرن شي قلان ديال الكولوكنيا الدنيا ان سيمبوزيوم معناها دي مناديين دي شيرشور يونيفرسيتير دي سداويين دي زونسينيون يونيفرسيتير سبيسياليزي دي غاوسا الدنيا غامديا من الميكان خدمه ان سيمبوزيوم غاف حاشف لو ليكسيك غراماتيكال اموال نتجرمث يعني خاطر تهيئه اللغه لاميناجمون لينغويستيك مشى السقاعد تمسليت تحواج المسنون تحواج لاكاديمي تحواج ان كادر يوثن الى ريشيرش بلوري ديسيبلينير ونشتكي معني نكوني قسقاموني تيموزغا يلدا سكواس نسا كاي تشارج نخدم يكتي مليين فينيانا نما ديدلس لا كولتور سوماثا ليستوار ذاغني نخدم نيرد اسلم تمازيغت يك دينيانا تمسليت كانت تمازيغت لا غرامير ريفيرونسيال امذيا كاكيا لا ستاندارديزاسيون مثلا مولا شغلي في الدماغ مزردومي وزري غانا نداه سكنا غاسن وكذا سلوغن تيران تمازيغت سي ان كولوك كي نخدم في ليكريتور تمازيغت خاطر يفو دي ريغل ديكريتور ماشي ولي نتا دوبي بلوس دان سيكل يا ان ترافاي اشويه السكواس يا توجور دي بوين اون سسبون خاطر لانت الحوايج مازال سنتنو فيارا سنتنو فيارا محسوب الحل اي غير خاطر خص تزراوين دي زيتود سور لو تيران سكود يخص تزراوين سور لو تيران سكود سا ديتا محسوب نسف الخصاص دا غندي لاكل يشود الا قد اتي لي لونيفرسيتي ياكل ليدوكاسيون ناسيونال خدمتك نجماجمه هاك نظن كيل سون لي سافوار ا ديداكتيزي اون بريوريتي ومن بعد ذاكي قحريش والسين لان محسوب إلوغان تيرا سكانن لي زيكزامبل ديال كل يوم امشانارو نيغ ديال كان ثما اسخامونتي وني تيموز غدا غني اكا يسوفو غدنا غيسيزري قد اكا اذليسن كاسوما ثلاث نتوالي مديد ليسن ومعني ذا شوث نزمرات نفرق فشحال ثلاثه نعرفا قحريشن لان لي زاكت دي كولوك محسوب المحاضرات نيه كل سنه قلني لا تساكن افيك لي ريكومونداسيون سي ولي هنا التوصيات اثني نشوف هكا ذكودليس نسى داغن لي كونسلتينغ محسوب سي دي بوزوان كاين حوايج نكوني دي لونسينيومون دي لا كولتورنا سي لي زونسينيون يونيفرسيتير يخدمني دي خدمن سي دي ترافو ادنيني سي دي سو سون دي ترافو سيونتيفيك لا كوليكسيون يدلسنا ثاكيا نتسف ديك السنت مره ويدي يتسالون ياك دي تمازيغ اين كان هاد مذيا في وساثين مره نتشلا تمازيغ محسوب لي ديفيرون جونغ دو ليتيراتور امازيغ ذون قالن ناخذ الروايات التوليسين القصص الصغيره تيشقوا فينو مزقون ناخذ المسرح ذي سفرا داغن الشعر اطاسي دي سفوغ نسا داغن جرسن اثن اوفوس اغور فيزا كي داغن ما يتسولفض فوالا يكذو ما ولكي وكي لا كوليكسيون قدليسن اموال نوطن مثلا الامراض يعني امشيه كليس نقال وكذا جديد هكا نسا اوفوس اغور فيز وكي سيت مانيوال سكولير باراسكولير ستان انسبكتور ذا مصوان تمازيغ يتي خدم نسوف غاستيد خاطر الا نخدم ياك كونشتا نسا داغن سناف نتسغونين دو ريفو سناف المجلات يوث سميس ثيموزغا يال وين ديالو نستروميث نقص تعرف نقص تقليديس نقص تمازيغ نسا يوث سميس تمازيغ تورا يعني ثوره ياك ثوره ثاكي حاشا ستمازيغ حاشا وين يتسالون ستمازيغ تيجي اكزمرن هذا غادي في كغرس سوماثا زرا من فيلم مازيغ داغني ديال اشاي ديلول ثورا يوغا الحمد لله هي لي انستيتيوشناليزي لو فيلم الفيستيفال دو فيلم مازيغ 9
ديزيام ايديسيون ان شاء الله هاتي 11 ايديسيون الطاس الدقس نتغاوسي وين كان يعطيك الصحه ساقي سي بيان سور خاطر سي ان بوسور يتسزل الطاس مدام شريفه ناقص قليل ثلاث سلطان واش انا غدا ولا نكارو خاطرش من بعد نستعد للفيتيار غادي يجيو يتراجع واش انا غدا الاحساس اني في تيارا الليل زيك ذيك زوق